Des produits اللي جدادين غنبارطاجي باش نخلي واحد الرطوبة هكا في الوان. غادي نديرها المغرب، هذا كاين في ميريكان، كان جابتو لي شفتو vraiment في الوجه كيعطيو. نعمر هادي هذا الحليب ديال دوز، غادي نعاود نرجع اليوم في العشية ونصايبو، ندير غير بحال هكا. غادا الخدمة donc comme ça باش تكون عندي شوية l'énergie مناسبه، donc تعطيني واحد l'éclat. Donc انا درتو اليوم غير باش. صباح الخير البنات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ اموركم؟ كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في يوميات جديدة من يوميات بيسام. Donc البنات، كيف غاديين؟ كيف غدا اموركم؟ كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. كنبغي نشكركم على اخر فيديو، كان فيه تبارك الله واحد التفاعل اللي ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. تفاعلتوا معاه بزاف، كانوا les commentaires زوينين. Merci beaucoup، الله يخطيكم. واخا نبقى نقول merci merci، شكرا شكرا شكرا، ما نعرفش كيفاش نوصف لكم ولا نوصل لكم الفكرة باش انا حاسه. المهم البنات، اليوم روتين جديد. Donc اليوم روتين، عارفه عزيز عليكم les routines. Donc البنات غنبداو من المرحاض. Donc انا بنات يلا فايقه من النعاس، c'est normal. Donc البنات نبارطاجي معكم des produits اللي جدادين، نبارطاجي معكم واحد l'astuce اللي تنديرها انا فاش يكون هكذا الصهد، باش نخلي واحد الرطوبة هكا في le corps ديالي، واحد الريحة اللي زوينة في le corps ديالي. انا غادا دابا للخدمه، عندي shift ديال après-midi، يعني كيبدا مع 3 ديال العشيه. Donc غنبارطاجي معكم كلشي، يعني من اول حاجة البنات غادي نبدا بهاد la crème ديال les longueurs et les pointes. غادي نديرها هي الاولى لشعري باش نجمع شعري، باش نحاول انني نغسل وجهي على خاطري وما يعذبنيش. عرفتو باغا ندير بالياج ولا هكا ombré، عرفتي سبحان الله العظيم، وباقي ما ساهلش، بلا ما نقول هذيك الاسم ديال الكريم في الطواليت، باقي ما ساهلش مولانا. صافي، عرفتي راه ما كتعاشر فهاد الصهد، راه ما كتعاشر غير السفنجه. Voilà البنات، غادي نشارك معكم هاد moisturizing ديال CeraVe. البنات هذا ديال ماشي ديال المغرب، هذا كاين في ميريكان، كان جابتو لي الدريه من ميريكان. يعني ما عرفتش، سولت عليه هنايا بزاف في المغرب ما لقيتوش، سولت عليه يعني شحال من parapharmacie، donc ما كاينش، كاين بحالو ولكن ماشي هاد style هذا. Donc هذا كان جابتو ليا واحد البنت تجيب السلعة ديال ميريكان هكا ديال ايهيرب وداكشي، هي اللي جابتو ليا. بنات هذا تقدري تخرجي به الشمس، هذا فيه هذا ديال crème hydratante خاصة بالشمس، يعني تقدري تخرجي بها هكا تكون الشمس، حيت فيها ال SPF ديال 30% وفيه 3 essentiel céramides، في نياسيناميد وفي ال hyaluronic acid. AM شفتو ديال النهار، ها هو AM يعني ديال النهار، يعني تقدري ديريه في الشمس. هذا مبقاش عندي فيه، كنديرو هكا غير مرة مرة. هو خطير وكيعطي واحد الاشراقه vraiment في الوجه، كيعطي واحد الاشراقه لي sur place، كيعطيها في واحد الاشراقه كيعطيها sur place في la peau. بغيت ندير hydratante، plutôt بغيت ندير l'écran solaire، نديرو، ما بغيتش نديرو ما نديروش، ماشي مشكل. ولكن من الاحسن انني هاد الشموشات هادي اللي كاينه، من الاحسن انني ندير l'écran solaire ديالي، ولكن ماشي دابا، تنبغي نمشي للخدمة عاد نديرو. ما نشاركها معكم هو هاد l'eau de toilette à la rose، هي اللي كنديرها قبل ما نلبس حوايجي. donc البنات كنرش على le corps ديالي كله هكا. خذوها، ما عرفتش فين غتلقاوها vraiment. انا كنت خديتهم من قلعه مكونه، كاينين بزاف قلعه مكونه، وكان فيهم ريحه la rose، يعني sans alcool، يعني تقدروا ديروها في اي بلاصه، غير طبيعيه، غير بلا alcool. عرفتي تتخلي فيا نهار كله واحد الريحة في le corps ديالي تطلع من واحد le corps، surtout الا زدت عليها هكا شي بارفان. عرفتي انا تنرشها هكا في le corps ديالي فاش كنلبس حوايج الخدمه، قبل ما نبدا كنرشها هكا في le corps، هكا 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 هكا. عرفتي كنت معايا القراية بزاف من واحد، كانت produit لي زوين ورخيص وجبت منه بزاف، وهذه هي اخر قرعه، وكنتمنى انني نمشي ان شاء الله قلعه مكونة ونجيبها. وكانت عندي قرعه اخرى ولكن بشكل مختلف وبريحه مختلفه، واخا à la rose، mais فيها واحد شي حاجة مدخلينها مع à la rose، هادشي ن partager معكم. donc البنات الا لقيتو هاد ال produit عند شي حد هنا في كازا، شي واحد كيبيع هاد les produits هادو ديال قلعه مكونه، راه غزاله vraiment، تبقاو تشموا في ريحتكم غير ريحه الورد نهار كله، surtout لي زدتو عليها شي بارفان راه ما يمكنش، ولا تزيدوا عليها مسك الطهارة راه ما يمكنش، راه تبقى ريحتكم غزاله. خليكم معايا. اول حاجة غادي ندير هو غادي نعمر هاد القربات الماء، نعمر هادي، نوريكم شنو غادي. البنات هاد جوج قريعات مكلاصين هكا نخشيهم فيها، عرفتي كتعطي واحد الميها باردة واعره، عرفتي غزاله. باش نبقاو نضيعو الماء، ما كناش نضيعو الماء، الماء ما بقاش في البلاد. ما كنجي حتى فين نسالي الفطور ديالي حتى كنلقى الميها بردات. صافي البنات، اول حاجة غادي نبدا نصايب فطوري. غنحتاج البنات الفرomاج، غنحتاج البنات l'avocat، واحد شوية ال fromage احمر. غادي نحتاج الحليب، باقي هنا واحد شوية الحليب. غادي جبت هاد ال paquet ديال الحليب، هذا الحليب ديال دوز. هذا البنات ديال بي، صراحة اول مرة غادي نجربوه، ما عرفتش كيفاش غادي يكون. هو UHT، حتى هو نجربو اول مرة. جبت خاصة بعض المرات البنات راه كنسخنهم غير في كنسخنها غير في ال air fryer. بعض المرات كرواصه راه تنديرها غير في ال air fryer، كتسخن. الناس اللي عندهم ال air fryer راه كيسخن، تسخني كيسخن بحال ال micro-ondes. نشرب العصير ديال البربا على الجوع اللي باقي ملي كلشي خاوية. بقات عندي غير هاد الشغيمه، كنت صايبت هاد القريعه هاد عندي شي 2 jours، حيت كنشربها بزاف، بقات لي غير هاد الشغيمه، تنعاود نرجع اليوم في العشية ونصايبو. صافي البنات خشيت الكراويسات في البريصه، ما هما تيسخنوا. غادي نصايب نص ديال l'avocat، تيبقى سخانين. ها هو الفطير ديالي، كاين هنايا كاس القهوة، ها هنايا كاين les croissants هنايا معمرين ب l'avocat، درت. شوية اللوز، شوية الكركاع هكا، حيت غادا الخدمه، donc comme ça باش تكون عندي شوية l'énergie، حيت ما غنمشي، يعني ما ندخل الخدمة حتى 3 وما نخرج تقريبا حتى شي 11 ونص. Donc خاصني شوية طاقه، خاصني شوية l'énergie، يعني خاصني نكون شوية محمله، يعني l'énergie جايبها من دارنا، donc خاصني نقلب عليها، خاصني نبحث عليها، خاصني، فهمتوا كيفاش؟ Donc صافي البنات، هذا هو اللي كان، هذا هو الروتين ديال اليوم او الفطور ديال اليوم. Donc نقدر ن partager معكم شي حاجه، sinon ما partagé تش معكم، غادي نوقف la vidéo هنايا. Donc شاركت معكم الفطور ديالي، شاركت معكم skin care ديال اليوم. Donc البنات، كنتمنى la vidéo تكون عجبتكم، استفدتوا منها. هكا شفتوا des astuces، شفتوا هكا الطريقة ديال les croissants farcis اولا les croissants هكا معمرين، يعني فكرة من الافكار، يعني هكا الفطور بعد المرات الا دخلتوا تبقاو تعرفوا شي حاجة الفطور. Donc البنات، الا كان باقي غنزيد شي حاجة غنزيدها، sinon ما غنزيدهاش. Donc la vidéo ديال اليوم سالات هنا، كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش j'aime، ما تنساوش commentaire، partagez la vidéo. Voilà البنات، بغيت نوريكم غير la peau من مورا ما درت هذاك ال CeraVe اللي وريتكم ديال ميريكان. Vraiment البنات، راه كيعطي واحد l'éclat la peau. انا مرة مرة فيه تنديرو، ما تنديروش بزاف. Donc تنخليه هكا غير شي خريجه، شي مناسبه، donc تيعطيني واحد l'éclat. Donc انا درتو اليوم غير باش ن partager ه معكم وتشوفوا هكا وتاخذوا فكرة على هاد CeraVe، الا لقيتو شي حد يجيبو لكم من الميريكان اولا قلبوا عليه كما قلبت عليه انا من iHerb. دابا انايا المشكل c'est que لقيتو انا في iHerb وصيفطتو للسيدة باش تجيبوا ليا من iHerb، جابتو ليا. من موراها عاوتاني قلبت عليه باش نعاود نصيفط عليه حيت قرب يسالي ليا، donc ما لقيتوش، فهمتوا؟ اما زعما لقيتو هكا شي واحد يجيبو لكم من الميريكان ولا هذا راه مزيان. انا بقات لي دابا وحده، بقات لي صاحبتي، غادي نصيفط لها التصويره وتقلب لي عليه تما فاش تكون جاية تجيبوا ليا. Donc هذا ما كان. شوفوا البنات، شكون بحالي كيعرق من هنايا؟ عرفتي انا تنعرق من هنا بزاف. شفتوا؟ كيعطي تبارك الله واحد l'éclat غزال، ومع ذلك انايا راه كنت في la piscine، donc راه خديت واحد شوية السموريه، mais bon.